من دل قال لي أن كل من جين لون البزرق وجين شكل البزرق يقع على كروموسوم مستقل أي على كروموسومين مختلفين علشان كده أولادي القانون الثاني اسمه قانون التوزيع الحر للعوامل لذلك تتوزع الجينات على الأمشاج توزيع حر مستقل كذلك أفراد الجيل الأول بتحمل الصفاتين السائدتين اللون الأصفر والشكل الأملس البزرق بنسبة 100% في أفراد الجيل الأول وعندي في أفراد الجيل الثاني بتحمل الصفاتين السائدتين والمتنحيتين معا بنسبة 9 إلى 3 إلى 3 إلى 1 طيب لو أنا جت سألت يا أولاد وقلت هو أنا بالنسبة لي في الصفات بتاعة مندل أو في الصفات السيادة التمة أو مبدأ السيادة التمة هل دا ما بينطبقش غير على نبات البسلة فقط؟ هنقول لا أنا عندي يا أولاد مبدأ السيادة التمة دا أنا ممكن أطبقه في أي حاجة ممكن أطبقه في النبات، ممكن أطبقه في الإنسان، ممكن أطبقه في الحيوان طيب دا بيظهر معايا في علم الإنسان إزاي؟ زي مثلا يا أولادي أنا عندي بعض الصفات السائدة والصفات المتنحية زي صفة القدرة على لف اللسان دي بتكون من الصفات السائدة في الإنسان فيه ناس بتقدر تلف لسانها وفيه ناس مش بتقدر طيب مين السائد ومين المتنحي؟ بتقول ليه مس حبيبة أنا قابلت 3 أو 4 أو 5 أو 10 من صحابي مش بيعرفوا يلفوا لسانهم طيب دا معناه إنها صفة سائدة إزاي مع عدد كبير أهو؟ ومش بيعرفوا يعملوا الصفة السائدة أنا قلت إن الصفة السائدة مش معناها إنها بتظهر في عدد كبير من الأفراد ولكن سائدة معناها إن إحنا لو معانا جينين جين سائد وجين متنحي جين الصفة السائدة هو اللي بيغلب وبيسود على الجين المتنحي جين شحمة الأزن المنفصلة يسود عن صفة شحمة الأزن المتصلة عندي صفة الشعر المجعد بيسود على صفة الشعر الناعم وعندي كمان صفة العيون الوسعة بتسود على صفة العيون الديقة وعندي كمان صفة وجود الغمزات دي بتسود على عدم وجود الغمزات وعندي كمان صفة عدم وجود النمش دي بتكون صفة سائدة عن صفة وجود النمش طيب يعني أنا دلوقتي في أي مسألة لو جيت قلت لك إذا علمت أن صفة كذا صفة سائدة هتبتزي ان انت تتصرف ازاي هتترجمها ازاي لازم اعرفك سائدة نقية ولا سائدة هاجينة لما جا اقول اذا علمت ان الصفة كذا صفة متنحية الصفة المتنحية دائما نقية وبتاخد الرمز اللي سمول او الحرف اللي سمول طيب تمام لو حبيت عبر عن السائد النقي يبقى كابتل كابتل نفترض انه ايه كابتل ايه كابتل طيب حبيت عبر عن السائد النقي او السائد الهاجين السائد الهاجين هيكون كابتل سمول يعني ايه كابتل مع ايه سمول طيب لو حبيت عبر عن المتنحي المتنحي دائما نقي فهيكون ايه سمول ايه سمول